تحية طيبة مشاهدينا في كل مكان، أهلا ومرحبا بكم في عدد جديد من برنامج الحوار الاقتصادي. شرعت الحكومة في بعث 50 حظيرة صناعية على المستوى الوطني دفعا لوتيرة الاستثمار المحلي وعصرنة الفضاءات العقارية التي من شأنها أن تستقبل العديد من المستثمرين المحليين والأجانب. هي عملية أوكلت مهام تجسيدها لولاة الجمهورية مع الحرص الشديد على الاستغلال الناجع للأوعية العقارية وحفظها من تلاعبات وأطماع أشباه المستثمرين. وإذا كانت الحكومة قد رصدت مبالغ هامة لتجسيد هذه الحظائر، فإن التساؤل اليوم هو ماذا عن المناطق الصناعية القديمة وكم يلزم من المال لإعادة الاعتبار لها؟ ماذا عن الأوعية العقارية التي سلمت منذ سنوات لمستثمرين ولم ترى النور مشاريعهم لحد اليوم؟ من المسؤول عن تطهير هذه الوضعية التي صارت عائقا أمام الاستثمار المحلي؟ إلى أي مدى سيساهم قرار المسؤول الأول عن قطاع الصناعة بفرض ضريبة عن العقارات التي لم تستغل بعد؟ وأي شكل ستأخذه هذه الضريبة؟ هل تتوفر اليوم مختلف الولايات على ما يكفي من المساحات لبعث الحظائر الصناعية الجديدة؟ كم يكفي من الوقت لتجسيد هذه المشاريع الاستراتيجية؟ هل سيكون توزيع العقار الصناعي هذه المرة في منأى عن إرهاصات الفساد الإداري ومسار البيروقراطية المتعب؟ هل ستأخذ هذه الحظائر الجديدة شكلا عصريا كما صار معمولا به في عديد الدول؟ وأخيرا، أي دور منتظر من المستثمرين لإنجاح هذه العملية وتفعيل وتيرة الاستثمار المحلية؟ هي أسئلة وأخرى ستناقش في بلاطو برنامج الحوار الاقتصادي الذي يستضيف اليوم أولا السيد أمين عايد، رئيس المدير العام لديفاندوس فرع المناطق الصناعية ممثلا لوزارة الصناعة. أهلا بكم سيدي. معنا أمين بوطالبي، رئيس المركز العربي الإفريقي للاستثمار. أهلا بكم سيدي. معنا رضا تير، خبيرنا المالي وأستاذ في الاقتصاد. أهلا بكم سيدي. ومعنا محمد سعيود، خبير مختص في الاستثمار الصناعي. أهلا بكم سيدي. شكرا. ونشكركم جميعا على تلبية دعوة برنامج الحوار الاقتصادي. وقبل أن نفتح هذا النقاش نستعرض سويا هذا الريبورتاج لزميل عمار حلاس حول المناطق الصناعية. الزميل عمار حلاس أخذ عينة من ولايتي قسنطينة وميلا عن وضعية هذه المناطق الصناعية وعن تجند السلطات المحلية لإعادة بعث هذه المناطق الصناعية وتجسيد الحظائر الصناعية المسطرة ضمن البرنامج الخماسي لرئيس الجمهورية 2014-2019. نتابع هذا الريبورتاج للزميل عمار حلاس ونفتح بعد ذلك النقاش. حال الاستثمار من حال المناطق الصناعية مقولة تنطبق بوضوح على بعض المناطق الصناعية التي وجدت بنصوص تشريعية لاحتضان وتسهيل تجسيد المشاريع الاستثمارية. نحن هنا في منطقة الصناعية شلغوم العيد بميلا. عشرات المستثمرين يعانون اليوم من كساد سلعهم وصعوبة التسويق في منطقة صناعية تقع على بعد كيلومترات فقط عن الطريق السيار. عندنا مصنع مثال لنا حوالي 20 مصنع ولا 30 مصنع. كما المصنع نهضر على المصنع تاعي نشغل حوالي 50 عامل مباشر و100 عامل غير مباشر، والسلعه بحكم ما عندناش مدخل من طريق السيار تكدست لنا السلعه تاعنا. كنا احنا نسوقوا للغرب، نسوقوا للشرق، نسوقوا للجنوب، نسوقوا للشمال، طامعين حتى نصدروا. بصح عزلونا احنا المنطقه الصناعيه شلغوم العيد، عزلونا من طريق السيار، ما عندناش مدخل.
وغير بعيد عن المنطقة الصناعية شلغوم العيد، تحتضن منطقة النشاطات بالمدينة الجديدة علي منجلي عشرات الاستثمارات النوعية جسدت في فضاءات لا زال أصحابها يتطلعون إلى مرافق حيوية هي اليوم تعيق توسعة استثماراتهم. يعني سي فري كو الصيفه هذه دي روبتور دو، عندنا ساعات الالكتريسيتي ما تكفيش، بصح حنا قاعدين نخدموا في بوست جديد لينا حنا اي سورتو لو غاز كواكو لا كوندويت تاع لو غاز اللي مام با 60 متر. وعلى ما دخلوهاش؟ هم نستناو، قال لك باريتي لي فون لا حكيت لنا على البرد، كيكون البرد كيفاش ديروا هنا؟ سيتادير الشتاء تجي لي زونتيبيوتيك وما عارف، و ليبوك الكاي دي شارج يقول لك سي اون زون فيابيليزي بالماء بالغاز بالطرق. عندي لي بارتنير تاعي تاع بيكا بعد كي يجيو لهنا ما نحشمونا كيفاه نستقبلوهم. عندما نلاحظ القفزة التكنولوجية المجسدة داخل المصانع الجزائرية ندرك مدى تطور الاستثمارات، لكن عندما نلاحظ خارج المناطق الصناعية نتأكد بأن هناك نقائص عديدة ينبغي استدراكها لاحقا. ما زلنا ما شكلناش جمعية، هذا إشكال ثاني مطروح، أنه ما زلنا ما شكلناش هنا جمعية المستثمرين على مستوى المنطقة الصناعية شلغوم العيد. هذا المستثمر الشاب وأمام تأخر أشغال توسعة منطقة النشاطات بعلي منجلي اضطر لتهيئة بعض المكاتب والانطلاق في العمل وسط هذه الورشة. هي الظروف كما يقولوها يعني بريسما بور المومون باس اون اكستنسيون دو لا زون اندستريال d'activité de Ali Manjli et on attend toujours la viabilisation du site. On a vu monsieur le Wali, monsieur le directeur de l'industrie pour nous aider à activer les choses. Et alhamdoulilah, on a été reçu par monsieur le Wali, il a activé apparemment. Et pour le moment, on ne peut pas attendre, on a commencé l'investissement. تأهيل المناطق الصناعية بالولاية هي اليوم مطلب المستثمرين وأولوية كبرى للسلطات المحلية. هذا الملف حقيقة كلفنا به بتعليمات من فخامة الرئيس منذ بعض الأشهر، وين الملف حول إلى الولاة من أجل أولا تسيير تهيئة المناطق الصناعية المنشأة لحوالي 50 منطقة صناعية عبر الوطن، ومن بينها المناطق الصناعية الخاصة بمدينة ولاية قسنطينة. وفي هذا الإطار نتكلم أولا على المناطق الصناعية المنشأة حديثا. الأموال الضرورية قد ضخت من قبل الحكومة، التسجيل قد تم، نقول لك 114 مليار و776 مليون دينار جزائري رصد لفائدة الولاية من أجل التكفل بثلاث مناطق صناعية. لما ننتهي حسب تعليمات الحكومة، لما ننتهي من عملية الربط بالمياه الصالحة للشرب، قنوات الصرف الصحي، كهرباء والغاز، وفتح الطرق، سوف الانترنت، يعني جميع المتطلبات، سوف نشرع في تثبيت المستثمرين على مستوى هذه المناطق بالمقارنة مع المناطق الصناعية القديمة وهي المناطق الصناعية الثلاث، بالإضافة إلى المناطق النشاطات الأخرى المنشأة. كان هناك فيه نوع من النقص فيما يتعلق بالتهيئة، لكن تحصلنا على مبالغ مالية خاصة من وزارة الداخلية والجمعيات المحلية في إطار يعني إعادة الاعتبار لهذه المناطق وتدارك النقص. 47 مليار قد ضخت لفائدة ميزانية الولاية، والأشغال جارية من أجل تكملة ربط هذه المناطق بالقنوات الصرف، قنوات المياه، وكذلك تكملة التهيئة الخارجية لهذه المناطق. تعتزم الحكومة حاليا إنجاز 50 حظيرة صناعية. هي ورشة كبرى تثار حولها عدة تساؤلات، خصوصا فيما يتعلق بطرق تسييرها المستقبلية وعصرنة خدماتها بلوغا للأهداف الكبرى التي أنجزت لأجلها هذه الفضاءات الصناعية. إذن تابعنا هذا الريبورتاج لزميل عمار حلاس، والذي تم خلاله طرح عديد انشغالات المستثمرين في المناطق الصناعية الموجودة وانتظارهم للحظائر الصناعية التي من المزمع أن يشرع في تجسيدها من قبل الجماعات المحلية في الأيام المقبلة. نبدأ الحوار مع السيد تير.
من مجموع 731 منطقة صناعية قديمة، بين منطقة صناعية ومنطقة النشاط لي زون داكتيفيتي. يعني هل هذا عدد كافي لتجسيد كل الاستثمارات؟ وماذا عن الوضعية الحالية للمناطق الصناعية ومناطق النشاطات ببلادنا؟ تفضل السيد تير. نعم شكرا. قضية المناطق الصناعية في الجزائر منذ الاستقلال عرفت عدة اضطرابات، خاصة في السنوات الأخيرة، بدليل عدم تكيفها مع عدد المؤسسات المنشأة. إذا خذينا فقط لي بي ام اللي عندنا مؤسسة صغيرة ومتوسطة والمعلن هي 1,097,000 شركة، لكن أغلبها لا ما قلتش أكثر من 95% سي دي تي بي يو. إذا كاين هناك تناقض ما بين لا طاي دي زونتربريز كريي وعندك مكان ممارسة النشاط. إذا في الغالب يغلب عليها تلك المناطق حيازتها من قبل بعض الشركات الكبرى، وعلى الاقل اللي نسميهم حنا لي غروس بي ام او. ومن الجهه الاخرى ان المؤسسات الصغيره والمتوسطه ما عندهاش مكان على اقصى تقدير في تلك المناطق. المناطق عرفت اضطرابات كبيره حتى من ناحيه ستاتيو تاعها، تمشي للجماعات المحليه تعاود ترجع لهيئات مركزيه ثم وكاله ممركزه هي لانيغاف، وحاليا وبعدين حلوا لانيغاف مشات للولات، والدليل انه لما تمشي تسونتراليزي حاجه ولما تعاود ترجع للولات هي سيت اون ديسونتراليزاسيون كيك سورت، مي ديسونتراليزاسيون كوم سا دون لا ناتور، سيتادير ما عنده حتى وثيقه ولا حتى نموذج لعقد اللي لازم يديروه برامج العقد. يعني نعم عقود اللي راح نرجع لها. ما هي لما الوالي يتكلم على كيفيه تسيير وكذلك تهيئه المناطق الصناعيه على شكل على اي اساس، على اي اساس، ولما مديتها على ايضا ما هي الطبيعه القانونيه لتلك العقود. هل هي عقود تاع لي كونسيسيون اللي نعرفوهم؟ هل هي عقود لا فيرماج اللي مع علاقه بالاستغلال تاع قاعده الحياه او منطقه النشاط؟ هذه هي نوعيه الحضائر يعني. او لو بي بي بي، لو بي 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 بارتناريا بيبليك بريفي، هضرنا عليه في زمن معين، لكن واحد ما مشى يخمم في المناطق الصناعيه، بدليل انه حتى في فرنسا شيء جديد من 2004 فقط في البي بي بي في المناطق الصناعيه. من 2004 بلد متحضر ومتطور، البي بي بي في التسيير دخل بالطريقه هذه. اذا طريقه تفكير الهيئات المركزيه ما مدتش للولات النماذج والادوات لي زوتي ترافاي، قال هذه المناطق كيفاش نتحكم فيها عن طريق ادوات، الادوات القانونيه. خليت انت لما عطيتها للولاد كل واحد حاليا، كل والي وكل مسؤول يمشي بالفكر تاعو، وحتى في حد علمي انه الولاد طلبوا عده مرات للوزارات اعطيوا لنا نماذج تسيير، قل لي هل فيه كاي دي شارج، دفتر اعباء، هل فيه امور من هذا النوع، العقود القانونيه يمكن ان نرجع عليها، هل ما هو الهدف من تلك العقود. وبالتالي في هذا الغموض مناطق صناعيه ومناطق النشاطات وكذلك الحظائر التكنولوجيه، التكنولوجيا لي بارك تكنولوجيك اللي ما اعلن عليها. نعم راح يشرعوا في الانجاز. نعم حتى في قانون الماليه 2019 تبعا للشمال الهضاب العليا وكذلك الجنوب، والاسعار الرمزيه الخياليه، سعر رمزي خيالي اللي اعطيت بها تلك الحظائر، وكذلك طريقه التسويه. يعني مازال ما تمدتش هذيك الحظائر، يعني فقط ننتظر مؤسسات انجاز هذه الحظائر. صح. يعني مازال ما شرعناش، ربما اوني اون كور داتريبيي هاد لي مارشي لي زونتربريز. اذا المشكله هنا دوك ماهوش معروفين هل هي فيها اتريبيي مده لم تمد الى اخره، والناس فيهم مشاكل اخرى، مثلا طريقه التهيئه، والناس كامل تعاني من التهيئه. الناس قاعدين يشتغلوا في تلك المؤسسات في تلك منطقه النشاط، لكن شتوا الريبورتاج الا الشكاوي عن طريق امداد ما يسمى كافة المرافق العمومية الكبرى اللي هي الماء والغاز والهاتف وكذلك زميل عمار حلاس يقول لك انه داخل المصانع تكنولوجيا عاليه، كل يعني المصانع مهيئه بشكل جيد بكل الادوات التكنولوجيه، لكن خارج المصانع الحاله يرثى لها. هذا هو هذه المفارقه العجيبه واللي حين بالك ربما تناقشوا عليها اليوم. هل المشكل هو مشكل سلطات محليه او اداره مركزيه او المستثمرين في حد ذاتهم سيد تير؟ يعني ربما عدم تكتل ايضا المستثمرين في هذيك لي زون اندستريال، وعدم الاخذ
دابور يمكن أن يأخذ على هذه الأمور تؤخذ على عاتق المستثمرين؟ هو هنا المشكلة هي غياب سياسة صناعية، لأن المناطق الصناعية إذا خذيناها هذا شيء مهم، إذا خذيناها عزلناها على السياسة الاقتصادية الصناعية، لا بوليتيك اندستريال تاع البلاد، ما نحلوش المشكل. هنا دليل الاضطرابات الموجودة على المناطق الصناعية عدم وجود رؤية واضحة في ميدان السياسة الصناعية، لأن السياسة الصناعية أولا تكلمنا في وقت سابق على لا كارتوغرافي دي زونتربريز. في المناطق الصناعيه ما تعرفش شكون راه كاين، انا قلت لك كاين لي غروس بي ام او، كاين لي غروند اونتربريز، وكاين لي تي بي يدوروا وما الى ذلك. البورسونتاج واحد ما يعرفوا، قادر واحد يطالب بانه لازم يكون في المنطقه الصناعيه وما عندوش حق، والعكس صحيح. لي غروند اونتربريز نعطيك المفارقه العجيبه اللي كاينه عندهم اموال وعندهم لاكسي او كريدي بونكير، عندهم تسهيلات ويديو الدعم العمومي ولي ديبونس فيسكال، ولكن الطريق ما يقدرونيهاش داخل لا زون اندستريال. يبغي يكسر الطوموبيل تاعو ويروح مولي، ولكن ما يبذلش جهد. هذا دليل على ضعف السيستم دانسيتاسيون فابل، غياب سياسه صناعيه كليه. كون جات فيه سياسه صناعيه محكمه قال لي بي ام او لازم ندعم لمؤسسات صغيره ومتوسطه، لانه لا تاعها ضعيفه، الامكانيات عندهم اقل، قدرتها البنوك ضعيفه، ربما حتى عندها تكنولوجيا، لكن يمكن ان نساعدها، ولي سوبفونسيون يروحوا لهم لي غرون انتربريز ما نمدلهم والو، بدليل انهم يدخلوا اموال خياليه من تلك النشاطات. لكن قلت لك حتى حنا طريق ما يقدرش يتعامل فيها، وظلوا هما يشكيو، قال صناع الغاز ما دارتناش، المياه ما كاش الى اخره. الاتجاه نحو كون جات عندنا سياسه صناعيه محكمه تاخذ بعين الاعتبار لا كارتوغرافي دي زونتربريز، تاخذ بعين الاعتبار الاهداف اللي نتوخاها من دعم تلك المؤسسات، لانه لازم نوجه الدعم بطريقه عقلانيه، ثم الاتجاه نحو ما يسمى بلي زون كليوما. المشكله هذا يعني احنا نتكلموا على لي زون كليوما، نعم هذا هو المبتغى. نبعدوا على الوزاره ونبعدوا على الولات ونبعدوا على المستثمرين امام، على ما ندخلوش كاتريام اكتور اللي هو انديبوندون، ان اورغانيزم جيستيونير، ان اورغانيزم اللي يبني وهو اللي يدير لا كونستركسيون، هو اللي يجيري، هو اللي يكري لك، هو اللي يكريك بدافع ماذا؟ لانه الولات ماهوش ما عندهمش دخل في السياسه. ثم اثنين، الولات ماهوش تبقى في الاداره، تدخل في الاقتصاد والنظام الرخص والاداء ولي زاغريمون لي زوتوريزاسيون ولي بيرمي دو كونستروير. هنا الاداره مازال تدخل. ثاني الوزير نفس الشيء، على الوزير تحيين فقط السياسه الصناعيه او اقامتها بطريقه سليمه، قال الدعم تاعنا يوجه في هذا الاتجاه. ثم نعطيك مثال ماشي غير في الصناعه، الوزاره الداخليه عندها على الاقل واحد اكثر من 200 زون ميكرو زون، داروهم بهذه الطريقه، راهم في طريق الانشاء لصالح الاميار، رؤساء البلديات. نعم. ذوك الولات عندهم مناطق صناعيه ولي بارك اندستريال، لكن الاخرين عندهم على الاقل 200. ووزاره الداخليه راهي في طريق تحضير لهذه، نعم، لهذه المناطق بهذا الكم الهائل. il y a de quoi bâtir une deuxième Chine يا جماعه، une deuxième Chine في لا برودكسيون، زيد لها الاعانات الجبائيه والشبه الجبائيه الى اخره، وزيد لاكسيو فونسي بالطريقه هذه، وما قدرنا نديروا والو. بالدليل انه هنا كاين انعدام تام لفهم السياسه الصناعيه. السياسه الصناعيه ما هي الا قياس لقدره السوق، كيفاش المؤسسات نعطي لها على حسب واش تسحق الى اخره، ثم نسهل عليها. لوفي لي بلوكاج، لي بلوكاج مين جايين؟ هذه الادارات. الاداره كل مره كاين تعليمه، نحي للولات، مد للولات، رجع لهم ليه، نحي لانيراف، رجع لانيراف لما انطلقت في العمليه. الا لحد الان ما مشاتش العمليه، داروا الدراسات والانجينيوري ولي زيتود بريالابل الى اخره، لكن ما صرا والو. حتى ازيحت، حتى فيه ربما في حد علمي ديون على لانيراف لصالح مكاتب الدراسات اللي خدمت في العمليه. واذا كيفاش راح تحل الاشكال؟ ما تحلوش بهالطريقه. مناطق يعني حتى لانيراف اليوم هناك اظن ما يعادل 200 عامل، ما مصير هؤلاء العمال يعني اللي موجودين في لانيراف؟ هل يتم ادماجهم في مديريه مثلا لي زون اندستريال على مستوى الوزاره، او يعني نغيروا لهم اصلا؟ انا راني نمشي في الاتجاه اللي كانوا فيه من قبل، نرجع الصلاحيه لانيراف، لانه نظام لاجونس، لي زاجونس معروف العالم في بريطانيا في المانيا، هي لاجونس اون اجونس من بعد الولات ومن بعد الوزاره ومن بعد اون اجونس كي سوبرفيز. نعاود نولي احسن مثال لانيراف ونقويها وندعمها باش تعاود. لكن اليوم ماناش في لانيراف غير موجوده. سيد سعيود، هل صح، هل وضعية هذه المناطق الصناعية اليوم صحيحة؟ تفضل. نقول غلطة من 100%. تفضل. السلام عليكم، ميرسي ديجا بور لانفيتاسيون. دونك القضية هذه غلطة 100%. نعم. علاش غلطة 100%؟ باسكو اون نا با فو لي فروي تاع ليفولوسيون ايكونوميك ولا اندستريال اون الجيري اور hydrocarbures. Donc
quand on voit depuis 40 ans ou 50 ans, ils sont en train d'attribuer les terrains. Qu'il y a des gens, ils ont eu des terrains, ils ne l'ont jamais exploité. Ça. Ils ont eu des crédits, ou là, ils n'ont rien foutu. Hein? Donc, c'est le manque à gagner le Jazair. Le manque à gagner le Chab Jazairi. Il y a moins de travail, il y a moins de rentrées pour la caisse de l'Houkouma. Moins d'investissement. Et en même temps, où est la plus-value? On n'a rien eu depuis, je me trouve, 40 ans ou 50 ans, l'investissement, l'octroi des terrains, ou l'attribution des terrains en concession, ou la Donc, la méthode, elle est face. Vous donnez gratuitement. Oui. Le gratuit, il faut cibler maintenant. Vous avez un terrain, ou là vous avez éventuellement une bâtisse, ou là des zones industrielles, automatiquement, on voit exactement l'investisseur qui veut vraiment travailler, ou là. Pourquoi? Parce qu'il rentre dans son hangar, par exemple, de 2000 ou 3000 ou 4000 mètres carrés, il paye le loyer. Il place des lignes de production, il place ses machines, il peut commencer à travailler rapidement. Et pour pouvoir arriver à ce point, il faut une stratégie autrement que l'ancienne stratégie, il y a 50 ans, ou la 40 ans. Parce qu'ils n'ont rien ramené pour l'Algérie. Rien. Au contraire, on est devenu en retard de 50 ans, disons, de 50 ans. Pourquoi? Parce que si on se compare avec des pays qui ont émergé, on canaux pauvres. Je ne veux pas les dénigrer, ils étaient faibles économiquement. Mais nous, les années 70, alhamdoulilah, mais on était 10 millions. Maintenant, on est 43 millions. Donc, il faut travailler pour les 43 et pour les 50 millions. Et éventuellement, travailler pour 100 millions. Pourquoi 100 millions? Parce qu'on produit en Algérie pour l'Algérie et pour l'export. Il faut viser l'export. L'économie d'un pays, c'est l'export. Minimiser l'importation. Et pour minimiser l'importation, il faut produire. Et pour produire, il faut faciliter l'investissement. Pour faciliter l'investissement, il faut avoir des zones GSN. Des zones GSN avec des hangars, on les loue aux investisseurs. Et si on n'a pas la technologie ou le savoir-faire pour le faire, ce n'est pas un problème. Ce n'est pas une fatalité. Je ne sais pas, ou le j'ignore, ou la manarche. Ce n'est pas grave. On apprend toujours. Il y a des gens, des spécialistes, soit algériens qui viennent de l'étranger, soit algériens d'Algérie, soit des étrangers qui viennent nous transmettre le savoir-faire. Et le savoir-faire, on peut l'avoir facilement. Pourquoi? Parce que les pays qui étaient vulnérables, pauvres, entre parenthèses, économiquement, Hedou, Palhou, Alhamdoulilah. Je ne veux pas citer tous les noms, mais tout le monde les connaît. Tout le monde les connaît. On était mieux que beaucoup de pays. Maintenant, on est, entre parenthèses, les derniers. Doing business, we are almost the last one, you know. On est presque les derniers. Puis doing business. C'est-à-dire, maintenant, il faut travailler. Changer de stratégie. La stratégie, on l'a instaurée au début, Ralta. كيما واحد يكون عنده صدرة يلزم يشري يعطيوه دواء يلزم حنا نبدلوا شويه نديو دوانا اللي يخرجنا من الازمه الاقتصاديه هذه pour émerger pour créer de l'emploi la richesse. نعم. هل بعد هذه المناطق الصناعية سيد عايد يعني راح تكون فترة تجسيد هذه المناطق الصناعية يعني تكون فترة ما تعداش مثلا سنة أو سنتين لأنه كما قال السيد سعيد لي زونجو سون انورم لازم نوضوا بالاقتصاد البديل لأنه ما نبقاوش نتكلوا على البترول. السيد عايد ما هي الفترة اللي راح تأخذها هذه الحظائر الصناعيه قبل ما نتكلموا على المناطق الصناعيه لانه ربما انكم بزات بارتنير مع السلطات المحليه لترسيد هذه المشاريع. تفضل سيد عايد. شكرا بارك الله فيك. لا شكرا على وجهك. تفضل. دونك المناطق الصناعيه الجديده اللي عندها اللي نقدر نقول نسبه الانجاز على في عده مناطق راهي تجاوزت 15%. كاين مناطق إذا في مناطق في حظائر اللي انطلقت الاشغال فيها. نعم. مثلا هو تشوف في المنطقه الصناعيه الاشغال راهي في 15%. في تلمسان راهي في حوالي 25%. كاين مناطق صناعيه اللي راهي مده الانطلاق في الاشغال مشى. كاين مناطق صناعيه اللي راهي حاليا في دفتر الشروط ومن بعد الاجراءات القانونيه اللي لازم تندار باش يكون الانطلاق في الاشغال. المناطق الصناعيه الجديده
على حساب الدراسات اللي شفناها يعني راهي تتواجد فيها نقدر نقول جميع ضروريات الضرورات اللي لازم تكون في المناطق الصناعيه لي كوموديتي مثلا لي سونتر دابوي مثلا الاداره المسيره للمناطق الصناعيه كاين ثاني التجزئه نتاع المناطق الصناعيه مجزأه حسب طبيعه لاكتيفيتي تاع طبيعه النشاط تاع المتعامل. قال مثلا لاغلو اليمونتير عنده سيزون يعني لي فيليير بار فيليير داكتيفيتي فوالا. اسكو كل منطقه صناعيه عندها اون بارتيكولاريتي يعني عندها اون فيليير او في نفس المنطقه الصناعيه يا بلوزيور فيليير؟ في نفس المنطقه الصناعيه يا بلوزيور فيليير. مثلا المنطقه الصناعيه فيها 200 هكتار راح يكون فيها 50 هكتار لكل فيليير مثلا لاغلو اليمونتير مثلا النسيج النسيج وهذا يساعدنا احنا كمسيرين للمناطق الصناعيه باش يكون عندنا تسيير متواصل ومتطور على المناطق الصناعيه القديمه. المناطق الصناعيه احنا كمسيرين للمناطق الصناعيه انه يسرى لو ترونسفير تاع لو فات كو لا زون اندستريال اللي رونتر اون اكسبلواتاسيون يسرى التحويل تاعها للمسير باش يقوم بالتسيير تاعها. وهذا ما سانومبيش با يكون المسير يمشي مع الاداره المحليه في لمتابعه الاشغال داخل المناطق الصناعيه اللي تكون فيها مثلا نصائح اللي يمدها المسير كشركه اللي عندها خبره في تسيير المناطق الصناعيه. بما انك تكلمت على هذه النقطه لانه نقطه هامه جدا سيد عايد ولازم يفهموها باش يفهم منها المستثمر. اذا انتم السلطات المحليه هي اللي تنجز هذه المناطق الصناعيه وبعد ذلك يحول تسيير هذه المناطق الصناعيه الى الشركه المسيره. الشركه المسيره على المستوى المركزي او عندكم ممثلين على المستوى المحلي؟ احنا عندنا وحدات على المستوى المحلي. نعم. في كل ولايه عندنا وحده لتسيير مناطق صناعيه ومناطق النشاطات على المستوى الوطني. الوحدات هذه مكلفه بالتسيير تاع المناطق الصناعيه ومناطق النشاطات في الولايه اللي راهي متواجده فيها. هل تخضع لسلطة الوالي أو تخضع لسلطة الوصاية المركزية؟ سلطة الوصاية ونسقوا مع الإدارة المحلية بالتنسيق مع الإدارة المحلية. ما كانش خطوة نخطوها بلا من نسقوا مع الإدارة المحلية. عندنا المديرين الولائيين للصناعة والمناجم اللي نسقوا معهم وهما يكونوا همزة وصل بيننا وبين الإدارة المحلية بيننا وبين الولاية. وهذه الوحدات تابعة لمديرية الصناعة أو وحدات مستقلة اللي تابعة لشركات التسيير؟ تابعة للشركة العمومية الاقتصادية ديفاندوس فرع المناطق الصناعية. إذا ما تخضعش مثلا السلطة المدير التنفيذي على المستوى الولائي؟ لا، تخضع للمؤسسة المديرية العامة للمؤسسة تسيير المناطق الصناعية. هل تأخذ هذه يعني بما أنكم تسيرون المناطق الصناعية فإنكم تأخذون على عاتقكم أيضا المناطق الصناعية المتواجدة منذ سنوات؟ يعني هذه المناطق الصناعية اليوم سيد عايد ولا يعني ما نقدروش نغطيو وضعية هذه المناطق الصناعية موجودة في حالة صعبة جدا. يعني السيد عايد، ما هي الإجراءات اللي راكم تتخذوها لإعادة الاعتبار لهذه المناطق الصناعية؟ وهل هو دوركم أنكم تعودوا تهيئوا هذه المناطق الصناعية؟ تفضل. أولا سيدتي، شركة ديفاندوس للمناطق الصناعية هي شركة عمومية اقتصادية، شركة ذات أسهم وين الأسهم تاعها 100% لوزارة الصناعة والمناجم. الشركة مكلفة بتسيير المناطق الصناعية ومناطق النشاطات على المستوى الوطني. هذه الشركة الحديثة النشأة أنشئت في 2017 بعد عملية إدماج امتصاص للشركات التسيير العقاري اللي كانوا متواجدين على مستوى الولايات لزاكس اس جي. الشركة اللي كانوا تابعين للاس جي بي نعم. الشركة الجديدة مع مجمع الصناعات المحلية ديفاندوس
عندها رؤية جديدة في الطرق تسيير المناطق الصناعية. الشركة عندها حاليا متواجدة في جميع ولايات الوطن. نعم. مع المجمع الصناعات المحلية مشينا في فيزيو، في استراتيجية نظرة أنه تسيير المناطق الصناعية ومناطق النشاطات لازم يكون تسيير تشاركي مع المتعاملين الاقتصاديين المتواجدين في هذه المناطق. نعم. هل هناك استجابة من المتعاملين؟ هناك استجابة محتشمة. سيدتي، احنا في سبتمبر 2018 انطلقنا في ندوات ولقاءات مع المتعاملين الاقتصاديين على المستوى الوطني. المتعاملين الاقتصاديين، كاين متعاملين اقتصاديين ما يعرفش المهام تاع المسير، ما يعرفش الصلاحيات تاع المسير. مشينا في اللقاءات، اعطينا صورة شاملة على المسير واعطينا الشيء اللي لازم بور لي زون اندستريال. المتعاملين الاقتصاديين تجاوبوا معنا بصورة مذهلة سيدتي. نعم. المتعاملين الاقتصاديين كانوا يستناو في نقدر نقول المسير يعني يبادر ويفتح لهم المجال وينسق معاهم ويكون لا كوميونيكاسيون تكون طريقه متواصله يعني. نعم. تواصل بيننا وبين المتعاملين الاقتصاديين. فهموا المهام نتاعنا، فهموا الواجبات نتاعنا في المناطق الصناعيه. احنا مشينا بهدف انه ان شاء الله يكون عندنا مناطق صناعيه فيابيليزي 100% منا على 5 سنوات ان شاء الله. راح نمشيو كل سنه اعاده تاهيل اون سوزون اون بارتي من زون اندستريال بالمساهمه تاع المتعاملين الاقتصاديين. سا بروندر كومبيان دو طون سيد عايد؟ يعني لما نتكلموا هكذا وكانه سيده لازم نكونوا متفقين انه المسير اللي راه يخضع القانون التنفيذي 84-55 ويخضع القانون التنفيذي 84-56 انه الميزانيه نتاعو تاع المسير راهي 100% من اشتراكات تاع المتعاملين الاقتصاديين. احنا المهام تاعنا ليس اعاده تاهيل المناطق الصناعيه، احنا المهام تاعنا صيانه الاجزاء المشتركه داخل المناطق الصناعيه. اذا كان مشينا كما في سنه 2019 درنا مخطط عمل بالتشارك مع المتعاملين الاقتصاديين انه السعر الوحدوي اللي لازم يمدوا المتعامل الاقتصادي للمسير باش يقوم بالاشغال اللازمه راح يكون بالتنسيق مع المتعامل الاقتصادي على حساب الضروريات اللي لازمه داخل المنطقه الصناعيه. اذا لماذا ينتظر المتعامل حتى يعني لماذا لا سيتير، لماذا لا ما يكونش هناك يعني تنسيق بين المتعاملين فقط، بما أنه هذه المديرية العامة هي هيئة للصيانة فقط ليس لإعادة تأهيل هذه المناطق الصناعية. يعني من المفروض أن المتعامل على دراية بهذه الأشياء سيتير. حاول تدخل الدولة كيفاش يدار بطريقة دوك مادام كاينه لماذا ننتظر تدخل الدولة سيتير؟ هذه دي زون بالاشتراك نقدروا نصونوا هذه نقول لك أكثر من ذلك، لكن في الاتجاه المعاكس لما شفنا في الروبورتاج واحد من الأشخاص في شلغوم العيد يقول لك احنا ما عندناش لاكسي لوطوغوت است وست. يا أخي كون جات سياسة انتم بين بعضكم فو فات لي شونجور، انتم ديروا خاصة أنهم تحصلوا عليها بدينار رمزي. يعني. نعم. خاصة أنهم تحصلوا على هذه المناطق الصناعية بدينار رمزي. لما دوك تكلمنا على السيستم دانسيتاسيون، لازم الناس تخلص، ما نخرجوا من الفينومين دي باساجي كلونديستان. دوك والفوا كامل مدلين بهذه الطريقة بالإعانات الجبائية والغير جبائية والأراضي باطل. ما كاش باطل. لما تسمع كلام من هذا النوع الجماعة دير الإيشونجور وحدها، ديروا انتم الإيشونجور، تسناو الدولة ولا تسناو الولاية لانسكريبسيون دو لوبيراسيون وتكلف 1000
بالاف الاموال باعاده التقييم وبالاف الملايير. هذه وين رانا رايحين بهذه الطريقه؟ المشكله انه دوكا الغموض لما قلت انا تكلمت على وكاله سيدي من غير لا نعرف التفكير، وكاله اللي تقوم بالسياسه اللي ودير ليفالواسيون. احنا مشكله جامي ايفاليونا ان ديسبوزيتيف درناه. داير الدوله عده مرات درنا دي ديسبوزيتيف جاو كونتراديكتوار في بعضها، ما نحيناش بالتناقض، خلينا بعض دي ديسبوزيتيف مازالوا اكزيستيو لحد اليوم. ثم مؤسسه عموميه اقتصاديه كدي فاندوس، نعرفوا بلي قانون توجيه المؤسسات العموميه الاقتصاديه في الجزائر تاع 88/01 اللي يعطي تعريف لهذا النوع اللي اوتونوم دو سون باتريموان. دونك واش كيفاش تحاسبها انت؟ سور كال باس؟ مؤسسه عموميه اقتصاديه لحقت تجيري لي زون كيما لحقت تجيريهم، وراه البريفي ما دخلش يعني دورها محدد انه نعم. صيانه يعني نعم. هي لا تقوم غدوه ما تقدرش تحاسبها، بصح المايون فابل وراه العلاقه بين الوزاره انه يعتقدوا انه مدوا ديفاندوس يديروا تسيير خطا، بدوا هما يسيروا ما تكفيش ولازم لها لي مويان كولوسو باش تقدر دير العمليه. ثم لا درت لي مويان كولوسو تولي هي عندها شبه مونوبول، وحنا رانا حابين نخرجوا بالمونوبول يا جماعه. نروحوا الحل هو نمشيو لا زون اندستريال نخليوها على بورتي دي انفستيسور، ودي انفستيسور ماشي اللي لازم يكونوا ثم يجيو واحد اخرين مختصين في تركيب وتهيئه وكذلك تشغيل المناطق الصناعيه بيناتهم لا كونكورونس، ونديروا دي كونترا ونديروا بوفوار دو نيغوسياسيون، واذا سيلفو اذا ما مشاتش نعاودوا نيغوسيو من دار جديد. ثم نخرجوا من هذه التفاهات، اسمحوا لي على الكلمه اللي راهي اونتر كيومي دائما الفرض عن طريق الاداره المركزيه. ثم دائما شوفي بطريقه عفويه يقول لك يدخل مدير صناعه، هاي الاداره تدخل على كل ما خرجناش الاقتصاد المسير المركزيه، تروح للتجسيد يروح للولايه وبعد ذلك التسيير يرجع للوزاره. نعم، كل في هذا العراقيل اللي راهي كاينه في هذا الشومان دو كومباتون، كيفاش يتعامل معاه المستثمر النازيه واللي يحب ينتج واللي يحب يطور واللي يحب يدفع الضرائب الى اخره. هذه من جهه. ثم اثنين وراه التسهيل تاع العمليه، نحوسوا نسامبليفيو نسهلوا ماكسيموم. خلي شوف يقول لك حاجه الحل يعرفوه، نعرفوا باللي كاين ستاتيو في لي سوسيتي كوميرسيال اللي يسموه لا سوسيتي سيفيل ايموبيليير. هذه تحل المشكل في قطاع الصناعه، تحل المشكل في قطاع العقار، وتحل مشكل ايضا في قطاع الفلاحه. هذا النوع من شركات سوسيتي سيفيل ايموبيليير خموا فيه في 2001 لكن ما اكزيست بلو هذا الستاتيو. على ما درتوش؟ لانه يسمح لهذا المتدخلين يقدروا ينشئوا حتى شركتهم الخاصه اللي هي سوسيتي سيفيل ايموبيليير، ويتقاسموا الاخطار ماشي غير الارباح. الاخطار هي واش هي طريقه تسير لا زون. قال نتفاهموا لانه هنا نحسوا كما قال سي سعيود، قال نحسوا بالاهميه. انا كلش نولفوا تسمع حتى الولات يقول لك انا انسكري لوبيراسيون، ولا منطقه صناعيه ولا منطقه صناعيه من مجموع كل المناطق الصناعيه الموجوده أخذت على عاتق المستثمرين يعني، وكانت موديل. يعني قال هذه المستثمرين قاموا بإنشاء الطريق يعني بكل المرافق. جيد، سؤال وجيه. لأنه شكون اللي يقدر؟ قلت لك رانا في الباساجي كلونديستان يديو باطل، ما كان حتى حاجة اللي تنسيتيهم اللي تحثهم أنه يبذلوا جهد خارج حلقة الدعم، كلش باطل. علاه هو يحوس يستنى فيك دو مومون كو دا لو تيران باطل او موان يعني يدير القاعده اللي معروفه في الاقتصاد ما هو نيسيسير اون دور دو لا كونتاسك لي جون برين دي ريسك. نعم، يبرين لي ريسك كونت يل فول ايفيتي دي بيرت. هما ما عندهمش لي بيرت، كلش جاي دونك يبروندرون جامي لي ريسك. دونك واش كاين دركا؟ كاين الدعم. عيط لسونال غاز، عيط للمياه، عيط للولايه دير في لي زوبيراسيون بالاف الملايير الى اخره. وين راهم لي بيرت؟ كاين غير المدخول. الناس ما تحوش على المدخول يقول لك انا جو بريفير لو ستاتيكو كيما راهي درك والشكاوي. لكن نهار الناس تحسسها باللي كاين اخطار وباللي كاين دي بيرت فيتور الى اخره، ثم ils seront prêts à prendre des risques énormes. نعم سيد بطل، انعكاس كل هذا على الاستثمار وقدوم المستثمرين الاجانب الى الجزائر، عدم توفر العقار الصناعي. تفضل السيد. بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله. اولا نعقب على تفضل صديقي وحبيبي السي رضا. نقول انه اهم حاجه ما دارتهاش الحكومه هو التخطيط. اهم حاجه ما درناهاش احنا هي التخطيط. كيفاه نصنع، ربما الاستاذ امين قال بعد 5 سنوات، كيفاه نصنع مناطق حضريه صناعيه قويه ومتميزه. هو قال ربما اندستريال
يستفاد كل شيء باطل، ما يقدرش يصنع الطريق. انا نقول له انا نزور يوميا لي زوندستريال ما يقدرش يصنع لامبه فوق. لامبه يحط غير لامبه تريسيتي فيها، تدخل في الظلمه تصيب كاش كيفاه تمشي والله ما تشوف. يقول لك حتى تجي صوره الغاز ولا البلديه ولا يجوا هما ولا يجي المسير ولا غياب المسيرين. لامبه معناتها هذه امر شيء سهل جدا بالنسبه لمصنع اللي راح يجيب ثروه وراح يجيب قيمه مضافه للمنطقه. احنا نقولوا انه الخبره اللي كل سنتين 3 سنوات تستفادوا منها، وراكي ذكرتيها ربما كاين 200 عامل ولا موظف داخل لانيراف باقيين هكذاك، هذه خبره مده 7 سنوات هما موظفين في ذاك المكان، معناتها استفاد من الخبره. يعني نستفاد من الخبره. لما استفاد من الخبره حبس ذاك القانون بدل روح طريق اخرى. لماذا؟ لانه ما خططناش ل 10 سنوات او 20 سنه، ولما لا 30 سنه كما دير العديد من الدول. الان كاين تجارب اللي عندنا تجارب ناجحه نقدروا نجيبوها. عندنا دول كانت دول ضعيفه جدا ولات دول قويه جدا، حققت في طفره قويه في الصناعه. وحنا على بالنا بلي المنطقه الصناعيه هي البومو، هي التنفس، هي الرئه تاع اي ولايه واي بلديه واي منطقه. يعني لما كانش هذاك الاندستريال لا يخدم لا يشتغل وعندهم موظفين عندهم وسائل نقل وعندهم كذا، يحس بلي ما كاش مغبون باه يشري ساندويتش ما كاش من يشري ساندويتش، باه ياكل ما كاش من ياكل. العمال يعني مشكل كبير جدا، مشكل كبير جدا. باه يروح ياكل احيانا يضرب 10 كيلو ابي ولا 5 كيلو ابي في طريق محفره، يخاف على طوموبيلته. مشاكل يعني يوميه يعانيها. الان عندنا دبي اللي راح لدبي، عندنا تركيا، عندنا اوكرانيا، يعني دبي منطقه صناعيه اسبانيا قدامنا واجده، يعني فقط تنتظر المستثمرين. في دبي يزيد لك لا بلاتفورم. نعم. انت تجي تحطي لا شاربونت ميتاليك. لا موجوده لا موجود. لا كاين اللي فيهم لا شاربونت، كاين اللي ما فيهمش، فيهم لا بلاتفورم واجده، يعني يمد لك كل شويه. في الصين نفس الشيء. عندنا نماذج اللي نقدروا ننجحوا بها بطريقه سهله جدا. نخدموا شويه عقلنا فقط. انا نشوف انه دائما نقولوا كانه رانا ردوبليو نعاودوا في السنه في نفس المكان. لماذا؟ نشوف انه كاين ناس مش حابه نافونسيو، لانه جبنا اتراك وجبنا صينيين حابين هم يديروا مناطق نموذجيه ويمدوها هما للمتعامل الاقتصادي كليوما مباشره. لكن يعني عن طريق دي لوكاسيون. نعم. يعني كما قال السيد سعيد اون لو هاد لي زون. نعم. هاد لي زيزين ما نمدوهمش يعني كونسيسيون غراتويت. يعني تفضل. صبنا باللي كاين عزوف، هذه واحده. اثنين، في المنطقه الصناعيه الان لما راه يمدها يقول لك انا درت فابيليزاسيون سي بون، سقمت لك كلش، يروح يسيب جبل باه ينحي الجبل، باه يدير تيراسمون، يضرب عامين. كي يضرب عامين الولايه تقول له يلا واش درت لنا؟ ما قلعتش البروجي تاعك، تدخل في لي بيناليتي، يدخل في لي بيناليتي، تدخل في المشاكل. كاين ناس داو والحد الان ما قلعش، ممكن ما عندوش، لانه البنك الان البنك ولا للاسف الشديد ما يمشيش في التفكير الاستراتيجي لتوسع صناعي قوي ولا نسيج صناعي قوي، يفكر بلي انا نربح. ربي يعاونك، يعني ما يمشيش كشراكه مع المتعامل الاقتصادي اللي دا في لازون ديستري. هذا لا يبرر ايضا من اخذوا عقارات صناعيه ولم يستثمروا. اكيد يعني كاين مشاكل بيروقراطيه من الاداره ما تخليهمش يستثمروا، لكن كاين ناس اخذوا عقارات وما يستثمروش فيها. متفقين. كاين ناس داو مشاريع ويستناو يقول لك الربح السريع كما قال كما يقولها العديد من الجزائريين. يفكر كيف يدير 40 مليار من البنكه، يقول لك انا ندير 40 مليار من البنكه، عندي مشروع تاع 40 مليار، لكن لما يروح يشوف البروجي تاعو عنده تيراسمو فقط 15 مليار اللي ما كانش حاسبها نهائيا. معناتها مازال ما قلعش المشروع، عندك 15 مليار، عنده مشكل كبير. اذا لماذا يبقي على العقار؟ يبقى عنده العقار. الان لابد على الحكومه ولابد على الولاة باه ينزعوهم ويتابعوهم. هناك تعليمه في الاسبوع الماضي لوزير الصناعه انه هنا اون بيناليتي سيد عايد على قيمه العقار دو 5% في حال عدم استغلال هذا العقار الصناعي. ماذا بعد لي 5%؟ لانه يقول لك انا 5% نخلصها، وكيف يمكن يعني تحديد هذه لي 5%؟ هل من القيمه الحقيقيه للعقار او من قيمه يعني هذه لا كونسيسيون اللي داها المتعامل الاقتصادي؟ تفضل. نظن 5% من قيمه تاع العقار. ما القيمه تاع العقار؟ كومون يفالوي العقار؟ كيف يقيم العقار؟ سي لي دومان. لي دومان. سي لي دومان. او بري ريال دو مارشي. هذه ترجع لاملاك الدوله. النص غير واضح.
هذه ترجع هنا الاشكال. لا اقول لك سيتي براش القيمه الاسميه والقيمه السوقيه ماشي كيف هذا يرجع في مهام املاك الدوله. نعم. تقييمها املاك الدوله، خاطر ماه اللي مد لو تيران سي الوالي، دونك سي لي دومان. من بعد على حساب القيمه نتاعو راح تخرج لا تاكس تاع 5%. وحاليا اللجان على المستوى الوطني في كل ولايه اللجان راهم يخدموا مع المحددات نتاعنا، وكاين ولايات اللي حددنا العقار اللي ما راهش مستغل. احنا كمسيرين نعانيو من العقار اللي ما راهش مستغل. احنا الميزانيه نتاعنا المنطقه الصناعيه سي لي طرافو اللي راح ينداروا داخل المنطقه الصناعيه، دونك الاشغال تاع الصيانه، لي شارج ديكسبلوطاسيون تاع المسير، les charges d'exploitation تاع المسير، ونشوفوا بارابور لا سوبرفيسي اوكيبي et le chiffre d'affaires de l'opérateur et la prestation fournie على حساب القرار التنفيذي 84 55. كي نمشيو نلقاو عقارات غير مستغله، وما نلقاوش حتى لمن راهي اتريبي احنا الفاتوره نتاعنا تاع المسير ما نلقاوش لمن نبلغوها ليدونتيتي. نعم مش معروف. دونك يعني عن طريق احنا عندنا عجز، عندنا سيده، عندنا لو تو دوكيباسيون عندنا مناطق صناعيه نسبه الاستغلال فيهم راهي التو دوكيباسيون راهي في 25% 30%، ونلقاو متعاملين راهي في الشرق وراه في الغرب وراه. دونك احنا كمسيرين كيفاش راح ندير صيانه بيسك لي زوبيراتور اللي راهم اون اكتيفيتي ما يقدروش يكوفريو حتى لي شارج ديكسبلوطاسيون تاع لو جيستيونير. عندك الحق صحيح. تفضل. La vision elle est fausse. Le concept il est faux. Donc il faut changer carrément de vision et de concept. C'est-à-dire, on n'est pas en train d'inventer, mais il faut juste éventuellement copier. Copier, chauffer les pays qui ont émergé. Les pays, les pays, ils ont créé la richesse et la plus-value. Ils ont créé des millions, voire des centaines de millions d'emplois. Donc là, ce n'est pas le cas. Vous parlez des problèmes. On l'a entendu depuis l'indépendance. On ne veut pas entendre des problèmes maintenant. On veut les solutions. Solutionner les problèmes. وهاد لي زوبيراتور سيد سعيود، اوبيراتور il prend un terrain وما يستغلوش. هذوك نعرفوا المشاكل كامله. لا واش الحل يعني برايكم؟ هذو الحل تاعهم سوا il faut prendre les terrains رجعوهم، سوا يخلص. Ou si éventuellement l'opérateur économique هذاك il est en train de louer, spéculer, je dis spéculation, parce qu'il y a beaucoup de gens qui sont en train de spéculer. Ils ont des terrains, des milliers d'hectares, je ne sais pas combien d'hectares, ils sont en train de les louer. Donc c'est une spéculation. L'argent هذاك ما داحمش، هذاك تاع الحكومة يجي الخزينة الجزائرية. Donc le système هذا تاع attribuer les terrains, concession, faire une étude, je ne sais pas quoi, attendre 2, 3 ans, 4 ans, puis le permis de construire, هذا كامل عدة. Les révolus, obsolètes, dépassés. Les pays اللي زهات لهم اللي خدموا نتجوا طلعوا احنا ما زلنا. دونك اون كوبي لو موديل تاعهم، لو موديل كلير نت، لو موند باين، كاين انترنت اون فوا تو مانون. لي بيي كي كانوا ضعفاء vulnérables, je répète le mot, ils sont devenus riches. Ils produisent chez eux et ils exportent partout dans le monde. Par exemple le cas l'Asie, la Chine, tout le monde connaît. Les USA يشريوا من لاشين بلوس كو 1000 مليار دولار بار ان. صح. حنا شكون يشري معنا؟ عندنا 4 لترات ما نقولش زيت بترول. Mais c'est pas assez. C'est pas assez. On est 43 millions. Donc il faut produire Jazair et pour l'export. Et pour produire, il faut créer des zones جاهزين, des zones industrielles clés en main. Ou pour les construire, ce n'est pas un problème. قال له ما قادرش، قال له c'est pas une fatalité. Au moins on sait se corriger. إنسان يغلط يقول ماش مشكل. C'est pas un problème. On peut se corriger. قال له غمق طاح في الماء في الواد. قال له يعرف يعوم. وي جزائريين نعرفوا نعوموا. عندنا خرجنا فرنسا الحمد لله. On a construit 4-5 millions de logements في الجزائر. On peut construire des milliers d'hangars جاهزين pour les louer aux investisseurs. On n'a plus besoin d'attendre ou de faire un dossier pour éventuellement avoir un terrain. On ne demande pas de la charité. Le Jazairi يحب يخدم les jeunes يحبوا يخدموا. On veut une économie forte, la diversification de l'économie algérienne pour minimiser l'importation, pour produire
Surtout, il faut cibler, surtout l'État, il peut cibler les grands projets. Par exemple, alhamdoulilah, le ciment, c'est bon, l'acier, c'est bon. On produit beaucoup de choses maintenant. Même la voiture, maintenant, bientôt, Inch'Allah, on va la produire chez nous. Quand je dis produire, c'est-à-dire la partie métallique. La structure métallique, alhamdoulilah, on a une grande usine maintenant à Ballara, on a une usine bientôt à Hajar, on a aussi, je crois, les Turcs qui sont à l'ouest, etc. Donc, on n'a plus besoin d'importer. Donc, les intrants, tout ce qui est acier, on le fait chez nous. Il y a le laminé à froid, laminé à chaud, en termes techniques, LAF, LAC, c'est les termes techniques. Bon, le polymère, on a, Allah Ibarak, des ressources naturelles. Les polymères, tout ce qui est dérivé, mais le pétrole, on peut le produire. L'éthylène, on peut le produire. Polyuréthane, on peut le produire. Il y a beaucoup de produits, on peut les prendre. C'est une valeur ajoutée assez importante. Assez importante. C'est-à-dire, on les produit pour le marché local et pour l'export. Parce que l'industrie maintenant, c'est à base, beaucoup de choses, ils sont à base du plastique. Plastique, c'est le polymère, à base du pétrole. Pardon, il génère beaucoup d'emplois. Et quand il génère beaucoup d'emplois, donc il faut construire des zones industrielles jahzines pour passer à l'action rapide. Parce qu'on a perdu beaucoup de temps, donc il faut faire comme d'autres gens qui ont réussi leur économie. نعم. هل يؤثر العقار الصناعي على قدوم المستثمرين الأجانب إلى الجزائر؟ هذا المشكل مطروح. نعم. نحكي ليه. تفضل. الأجانب, il faut enlever éventuellement. Comme on dit, bon, il faut le laisser, c'est normal pour les avantages fiscaux et parafiscaux. Mais on a le cabinet Tana, alhamdoulilah, moi je suis jazairi en même temps, alhamdoulilah, expérience kbira en Allemagne, en tant qu'homme d'affaires. En même temps, on a le bureau, c'est-à-dire on maîtrise 10 langues. On a les étrangers, je toutes les races. Un étranger ne peut jamais démarrer son usine rapidement. Pourquoi? On ne le sait pas. Il faut passer par l'Andy, il faut avoir un terrain, il faut avoir Hadi, etc., etc. L'étranger veut louer. Il veut démarrer rapidement. Démarrer rapidement, c'est-à-dire ما يضيعش وقته، ما مولفش يضيع وقته، ما يعرفش يسمح لي ولا غالب جابها ربي ومكتوب وكل عطلة فيها خير. ها؟ ما يعرفوهاش. Il passe à l'action rapidement. Et quand il passe à l'action, automatiquement, il génère une plus-value. Il crée beaucoup d'emplois. Ils transmettent leur savoir-faire, la technologie. C'est ce qui nous manque en Algérie. حنا نقولوا باللي دير ورقه وشي با كوا ودير هذه والاوتوريزاسيون ونستنى يعطيني ربما الوالي تيران، هذه غلطه، سمحوا لي يا جماعه، غلطه. باسكو اون اي en 2019 يا جماعه. On est très en retard. La durée pour concrétiser un investissement. يعني مدة الاستثمار لما يجي أجنبي يعني شحال؟ Pardon, j'ai pas terminé. نعم. Donc المستثمر أجنبي يلزم له une étude préalable, une étude technico-économique. Il faut avoir prévisionnel de 10 à 15 ans. نقولوا كيفاش واش راح يصير لك في 10 ايام. اسكو نعرفوا واش راح يصير لنا غدوه؟ ما نعرفوش. Donc un étranger n'a pas l'habitude de faire ça. Un étranger, on lui demande s'il demande de l'argent auprès de la banque. يحب un crédit, c'est normal, on demande une étude. Mais sinon, il veut investir, c'est son risque, c'est son argent. Au contraire, il va créer de l'emploi en Algérie. Donc, les étapes, carrément. On est trop en retard. Pour l'étranger, par exemple, pour avoir l'aval du CNI, c'est-à-dire le CNI, c'est bon. Quand il s'agit des projets stratégiques, le pétrole, le gaz, c'est normal. Éventuellement les voitures, parce que devises, les Algériens. Les devises, on peut les avoir rapidement. On produit plus pour gagner plus. On incite un maximum d'étrangers et d'Algériens à investir. Et pour les inciter, il faut leur donner des hangars jahzines, c'est-à-dire des zones industrielles jahzines. Quand on a des étrangers, ils n'ont même pas besoin des avantages fiscaux parafiscaux de l'Andy. Ils veulent démarrer rapidement, mais ils ne peuvent pas démarrer. Pourquoi? Parce qu'il leur faut l'aval du Conseil de la monnaie... pardon, c'est il y a 30 ans. De l'Andy, pardon. Le CNI. CNI. Donc le CNI, c'est normal. Mais pour les grands projets, les petits projets, on n'a pas besoin du CNI. Vous allez partout. L'Algérie n'est pas mieux que d'autres pays qui ont réussi. Non, je ne pense pas. J'ai 32 ans de carrière à l'étranger en tant que chef d'entreprise. Donc je connais ce qui se passe.
تفضل السيد بوطالبي في هذه النقطة. يعني المستثمرين الأجانب، المستثمر الأجنبي هي من الصعب أنه يجي ويسيب فوضى عارمة. يعني احنا قلنا قبل أنه ما عندناش استراتيجية، ما عندناش رؤية واضحة لتحرير المناطق الصناعية. على الأقل نمشوا المنطقة الصناعية واحدة نديرها نموذجية. فاليوم عندنا سيدي خطاب نقدروا نرجعوها منطقة نموذجية، راهي مهيئة مليح جديدة كذا. لما يجي المستثمر تولي عندنا حاجة باينة قدامنا. الآن أذكر قبيل الأستاذ أمين أنه توزيع منتظم للمناطق الصناعية داخل المناطق الحظائر الصناعية. الآن كاين مشكل أنه الوالي لما يكون يسير يجيه تليفون، يجيه حشومة، يجيه واحد يشوف باللي يقول يلا أجرو أليمونتير دير البلاستيك مع الأجرو أليمونتير، حط حديد مع يعني خير لوندروا. خير لوندروا. معناتها هذا مشكل. لكن كي تكون محدده يعني باغ فيليير هنا ما يقدرش. ما كاينش لا كارتوغرافي اللي قلنا عليها. Des zones spécifiques, mais c'est pas aussi le problème. Le problème c'est avancer dans l'investissement, c'est ça le problème majeur en Algérie. mais حبينا نحطوا مناطق صناعيه نموذجيه. الدواء وحده، لاغرو اليمونتير وحده، كذا وحده. الان كاين مشكل انه في تسيير الولات الان مازال ما وصلناش لمناطق الحظائر الصناعيه. في المناطق الصناعيه يجي واحد يقول له ادي لهيه، لما يروح مدير الصناعه يلقى انه خلاص عنده لا ديسيزيون في البلاصه الفلانيه سي بون، بصح المكان اللي عطاه له هو مخصص للدواء مش للحديد يا اخي. نعم الان هذا مشكل، هذا في حد ذاته مشكل. الان لابد علينا ان نجد استراتيجيه واضحه ورؤيه واضحه بعيدة الأمد وين نقدر نكري دي زون واضحين المعالم تاعهم، وعلى بالنا واش يجيبوا لنا كمداخيل للولاية وللدولة أيضا. يعني وش يقولوا لكم المستثمرين الأجانب لما المستثمر الأجنبي تقدروا تحصلوا لهم على مشاريع داخل الوطن؟ أكبر شيء يلقاه في الجزائر هو العراقيل الإدارية. يقول لك عندكم لي فاكتور بزاف، يعني نضيع وقتي، وكما قال مسيو سعيود هما عندهم الوقت هو المال، هو الوقت هو كل شيء. يقول لك نحي لي البنك، نحي لي كل شيء، خلينا نمشي. الآن ربما في القانون الجديد تاع قانون الاستثمار الجديد لابد على أي مستثمر أجنبي يمر على السياني. هذا مشكل كبير بالنسبة لكل مستثمر أجنبي حاب يدخل للجزائر. يقول لك أنا نشري مصنع واجد أحسن من أني نفوت على السياني ولا ما نستفادش كامل من لي زافونتاج فيسكو وكامل، ندخل مباشرة أحسن ليا ويكون عندي ربح واضح وعلى بالي باللي حنريسكي وحدي، يعني ندخل المخاطرة وحدي. المشكل دائما يرجع لينا احنا، ودائما نحس روحي باللي واحد من المسيرين، يعني كلنا كخبراء ربما كمسيرين مؤسسات كمدراء كلنا مسيرين كإعلام مسيرين هذا البلاد. لابد علينا أن نضع استراتيجية واضحة المعالم، خطة بعيدة الأمد 10 سنوات مثلا، تهيئة المناطق الصناعية اللي راهي خلاص يعني عندنا إعادة تهيئتها، والحظائر الصناعية لابد علينا أن نجد فيها حلول. على الأقل الآن خيرت الحكومة 9، في ال9 لازم يكونوا عندنا 2 واجدين خلال سنة سنتين على أبعد تقدير. وهذا مش إسناد هذه المهمة للإدارة. ما رأيكم السيد بوطالبي؟ وسأعطيك الكلمة السيد سير. للإدارة هي لابد عليها أن تكون الإدارة، لأنه الإدارة هي اللي حتتابع، هي الإدارة من بعد هي اللي تدير تريسيتي، هي تتابع سونالغاز. من اللي يزقع على سونالغاز؟ سونالغاز لازم له إدارة أقوى منه. مؤسسة تجارية لما يتعامل معها حتى الخاص يقدر يتحصل على. بس لازم إدارة أقوى منه بتوصل كل شيء يعني كل شيء معلق بتهيئة المنطقة الصناعية. لازم له واحد عنده إرادة قوية لتسريع وتيرة العملية وإنجاز الحظيرة بأقصى سرعة. تفضل سيتير في هذه النقطة. حبيت نرجع فقط على عدة نقاط بسرعة لأنه مهمين. لما قلنا 5% هذا مشكل عويص، لأنه النصوص القانونية لما تجيبها بطريقة غير واضحة. هنا المشكل تحديد سعر فالور فينال دو تيغان. دركا واحد ما يقدر يقول لهم لما تقول أنت 62 ما يخموا في الحلول، ما كان لحد الآن حتى واحد يقدر يجيب حلول جديدة. الحلول معروفة، وأنه غياب إرادة حقيقية للتجسيد ما فيهاش. صحيح. لأنه الأجنبي ما مش يتقاتلوا في الأيروبور باش يجيو انفيستيو هنا، لازم تخدم البرا ودير دبلوماسية اقتصادية باش تجيبهم وتدعم عليهم بكافة المتدخلين. هذه واحد. 5% على لا فالور فينال ولا لا فالور نومينال تاع التيغان بالكونسيسيون، هذه كيف تحدد يعني اليوم كيف شيء خيال؟ لأنه لا بسيطة الأمور. حبيت تعاقبه لأنه السيركو لازم يخلص. واش هو 5% يضحك باش سمحوا لي على العبارة، يضحك بيخلصها. دير له 50%. علاش؟ باش نعاود نرجع للعداله والانصاف في المجتمع. لما الوزير البارح تاع العدل يتكلم على الانصاف الضريبي، حتى دوكا باش تفكروا الانصاف
الانصاف الضريبي باش يعرفوا باللي كاين ناس تستفاد من الاعانات الجبائيه وتدي الاف الملايير والناس تخلص الاخرى باليرجي اللي عنده بتيت ريسورس غوتوني على سورس. وقال لك يفو با نبقاو في هذا الوضع. عرفوها في 2019 لكن الجماعه ما عرفتهاش. نفس الشيء. نعم. نفس الشيء في العقار 5% ما يدير لك حتى حاجه. كي دير له ان سيركو لي زاموند اللي نعرفوهم في لي كود فيسكو شحال اخر في 2019 دي زاموند تاع 50% 100%. وعلى هذه 5% هذا كي يدير له 100% عاود يرجع لك التيران يقول لك مسيو جو سوي ديكوراجي هاك التيران تاعك وعاود بصح كي داير له 5% على القيمه الاسميه والقيمه الاسميه بالدينار الرمزي وتقول لي عقوبه. هذا هو لم يقل شيء يعني كيف ستحدد هذه القيمه؟ 5% كيف ستحدد؟ هل السيد عايد يقول لك انه تحدد على لو بري دي دومين يعني لو بري دي دومين مش سي اون غري ادمينستراتيف. الاسعار اختلفت ما عندها حتى اي مقياس. السعر الحقيقي اي ما عندوش السعر الحقيقي. شكون يقيس السعر الحقيقي؟ السوق العرض والطلب. لا السوق العرض والطلب. دوك تقول لي يدير 20 مليون متر كاري وعند الدومين شحال يدير 3 مليون 30 دينار ويزيدوا تعرف جماعه يزيدوا يهبطوا لك حتى المليون ويزيد تعرف واحد اخرين يهبطوا لك باطل تولي 1 دينار الى اخره. نعم ما كاش مشكل تاع الاستثمار. باش نعاود نرجع كاين مشكل اعمق من ذلك الولات راهم يعانوا فيه وحكينا عليه لو فيشي جينيرال دو فونسيي. ما كاش اللي يعرف تيران ولمن الى اكي ابارتيان اسكي لي بريزومي ايتا ولا دون لانديفيس ولا هذه مشكله عائق. وهذه الناس لازم تمشي تحل المشكل هذا قبل ما نتكلموا على الاستثمار. سينو لي زون راهم في حاله يرثى لها وسيتياسيون لامونطابل وما تقدرش دير الدوله بهذه الطريقه وما تقدرش دير صناعه بهذه الطريقه ونتحداهم على 40 50 سنه لما نلقاوش روحنا في طريقه في حاله اضعف من الحاله الحاليه لانه ما عندناش لي ريسورس بور لي كوفيكس اللي كان يتحدث عليهم باش نعاودوا نجدوا كل عدد اللي عندنا للصيانه وما الى ذلك ولما تلحق لا ديوري دامورتيسمون تموت تفرط فينا الى اخره. المشكله العويصه الاخرى هي اللي تكلموا عليها الجماعه انه الاجنبي ما يقدرش يجي بهذه الطريقه لانه انت راك داير نظام مخل لكل كافه القواعد الاقتصاديه. انت مدعم ما تعطيليش الاعانات الضريبيه نحيهم. دخلتني انا دي لا فرانشيز دو تيفيا وتجيب عند لوندي سي كوا لوندي شحال جابت من نهار نشأت لوندي حتى لدركا مدت 27 الى 30 مليار دولار استثمار في الخارج. وحتى الاغرب من ذلك انه فرنسا اللي مستعمره لنا 131 سنه عندها ان ستوك دي انفستيسمون تاع 2 مليار دورو سي ليكيفالون تاع اون سوسيتي امريكان عندها ان بارتناريا في الجزائر 2 مليار 500 سي انكرويابل وراه الانفستيسمون للسياني. كاش تحفيزات يعني نقدموها المستثمر الاجنبي يا سيد؟ انا الناس اللي يدعوا انه هذو لي زيليمون توكسيك يروحوا ما بقاش. لو سياني اللي كان يتكلم عليه لو سي بي او هذه مؤسسه او بي او دوك غدوه مع التكاليف وتسير لا زون. هو سي اوحيا في لو 12 جونفي اللي فات ولا 12 ديسمبر تخرج اون ريزوليسيون تاع السي بي او ما كاش المؤسسات العموميه ما تلجاش للقرض البنكي الا لغرض تنميه الاستثمار. هو يسي بيرتينامون باللي كلفه القروض البنكيه ديجا راهم يتفينونساو ديكوفير والقروض البنكيه تحول ديناتوري من الاستثمار تولي للتسيير لتغرض تغطيه الاجور وما الى ذلك. اذا هما غدوه راح يكون عندهم اون اسفيكسي فينونسيير لا تريزوري ما كاش. من حبيت يتحرك فتح المجال البارتناريا بيبليك بريفي مثلا هذا ديفاندوس فيليال زون اندستريال تفتح المجال من الان تدخل مع خواص لغرض بناء استقلاليه التسيير. نعم ما كانش لا يتبع وزاره علاه يتبع وزاره ما يتبع حتى وزير او بي او لا لوا 8801 تقول له راك عندك لوتونومي فينونسيير اي لا بيرسوناليتي مورال. واش يدير عنده الوزير؟ واش يدير الوزير يروح يدير السياسه الاقتصاديه المحكمه ساغيت لا كي يتحكموا في المديريات العامه الداخليه للوزارات رانا ديجا هايلين يخليوا المؤسسات اللي تنشط في القطاع بكل حريه التجاري والاقتصادي. هذا كيعطيو له مدير عام يعطيو له يقدر يديفلوبي الصلاحيات. نعم بيبليك بريفي غدوه يبو شوازير دي بريفي يخدموا معاه وغدوه هو لوي ميم يبو لوفي دي فون ويروح يخدم لهم لي شونجور اللي يحبوا يديروا لوطوغوت ويخدم معاهم ما يبقاش غير في التسيير ويحوس على اشخاص غير موجودين فيكتيف وبالك دي بخات نون كامل عندهم لي تيران 25 70% ما يكزيستيوش. المشكله هذه يعني ما عندوش حتى صلاحيه انه ينزع هذه العقارات او يفرض عليهم انهم ما عنده حتى صلاحيه. هذا مؤسسه عموميه اقتصاديه مطالبه بالربح ولا رونتابيليتي كوميرسيال. ما عندوش صلاحيه السلطه العامه باش ينزع ولا ما ينزعش. نعاود اخر نقطه انه لي زون كليهم ما واش هم يقول لك البيروقراطيه كما قال نكروهم
تقضي على مشكل لا دوميسيلياسيون. ما تقول له تجيب باي دو لوكاسيون، ما تقول له انت وين تسكن اكستري باردون دو نيسونس تاع اكس ويكراك، ها يجي يكري عندك يخدم يلقى الانترنت يلقى كل شيء ويكري عندك وحسب الكري احسب او بري ريال دو مارشي هو يسحقوا سي ان اليمون دو كو ويولي كومبيتيتيف ويربحوا الناس. لكن بقينا احنا لي زالجيريان باش نقولها بكل واحد يعس في واحد وواحد قال لانه هذه المشكله على ما وجدت لا كارتوغرافي باش ما حبيناش نعرفوا شكون الاملاك تاع الاشخاص وما قدرناش نديروا الضريبه على لا فورتون ولا على ما قدرناش نحدوا حتى الشركات الاقتصاديه اللي عندنا المؤسسات الخاصه يعني. وهذا دليل انه رانا في نظام غير نظام في حريه اقتصاديه. الحريه الاقتصاديه تفترض انه الشخص ديفون ان ديفي تكنولوجيك الى اخره بور برودوير، ما تزيدوش انت اعباء اخرى على ظهره، عبء تاع الكهرباء وعبء السير وما يعرفش الانترلوكيتور عنده اليوم دي فان دي سغود وعنده اكس ويكراك الى اخره. وين رانا رايحين بهذه الطريقه؟ اذا السياسه الاقتصاديه ما نقدروا نديروا لي بول ديكسيلونس. ثم عامل مهم، هذه السياسات الاقتصاديه من الديكول لو سنات المخطط الوطني اللي هو لازم له تحيين ديجا حاليا باش تقدر توصل لي بول ديكسيلونس لا ديورابيليتي. وراهي ما واحد من الحكومه لا اي ديبارتمون مينيستيريال ما يجي يدير سياسه ويتذكر باللي عنده سنات. كامل يتكلموا على سنات، يتكلموا عليها في الهواء، لكن في التطبيق كافه السياسات جايه في تناقض صارخ وفظيع لمبادئ الصناعه اللي هو حتى 2080 2030 2050 وفيه بعض السيناريوهات تاع 2080. على الاقل قلنا في عده حصص معك انه الحكومه اذا دارت بلان داكسيون تاعها لو صناعه سي ديجا بوكو il provoque le financement il provoque le développement il provoque كلش. درك احنا لي زون هذو ما كان لا بول ديكسيلونس لا زون اندستريال لا زون داكتيفيتي ولا تايهين رؤساء المجالس ولا وجود يعني حتى لي زون داكتيفيتي اشكال اخر السيد يعني. صحيح. نعم تفضل باش ندير كلمه السيد. نعم تفضل. Donc le président chinois Xi Jinping il a créé un fonds d'investissement pour l'Afrique. Le fonds HADA fait un budget de 60 milliards de dollars. C'est pour transférer ou pour promouvoir l'investissement en Afrique, automatiquement pour gagner aussi, mais avec un taux zéro, d'intérêt zéro. La Chine est en train d'aider, on peut dire, pour créer de l'emploi pour les sociétés chinoises, c'est normal. Donc comme le cas Mohammedia, le port, etc., il sera financé en principe par la Chine. Le cas du phosphate, Luanza, il sera financé partiellement par la Chine. On a besoin de ces investissements, financés par... Moi, je n'ai pas terminé. C'est-à-dire, oui. Donc la Chine a le savoir-faire, c'est une puissance, c'est un géant mondialement connu, qui est en train maintenant de promouvoir, et je ne dis pas aider, c'est normal, il va gagner, il va faire travailler les sociétés chinoises. Donc, si on fait appel à la Chine pour construire des zones industrielles clés en main, par exemple, notre président, il a construit 5 millions de logements en Algérie. Donc, il a très très bien fait. Donc, la Chine peut installer des zones industrielles clés en main. Ils ont beaucoup d'expérience. Ils ont instauré ce système dans pas mal de pays africains. Et c'est des pays qui sont maintenant devenus émergents. Avec un PIB 5 fois, 6 fois, ou 7 fois plus que l'Algérie. Par exemple, le cas de l'Indonésie. L'Indonésie, la dernière fois, j'étais avec monsieur le Wali de Skida. On a été en Indonésie. On a vu un petit peu ce qui se passe. On a même eu l'occasion de parler avec le président de l'Indonésie. Donc, j'ai même parlé avec lui. Je lui ai dit, voilà, possibilité de faire coopération, de ramener des sociétés produits en Algérie. Il a dit, pourquoi pas. Mais ces sociétés étrangères, pour rentrer en Algérie, il faut des zones jahzines. Donc, la Chine, elle est apte à construire des zones industrielles clés en main jahzines. Il faut l'accès autoroute, il faut tout. Et puis, l'État algérien, vu qu'il n'y a pas d'intérêt, l'État algérien, elle va louer. Sinon, il y a aussi des industriels algériens qui ont les moyens. Voilà. Une coopération entre Chinois et Algériens, ou bien Algériens seuls. Ils construisent des zones, et ces zones-là, ils vont les louer. Par exemple, le 1000 mètres carrés, rapidement. 1000 mètres carrés, on peut le louer avec, par exemple, 20 millions de centimes. 20 millions par mois, et en plus, un génère la TV à 19%. Et ça, c'est légal. Donc, c'est un revenu pour l'État.
c'est un revenu qui est assez important pour la caisse algérienne. En même temps, on contrôle ce qui se passe. On aura une cartographie et tout est clair. On va émerger, on va produire, on va créer des emplois, des milliers, des millions d'emplois. نعم سيد عايد تكلم السيد سعيد عن شركات الإنجاز وقال نجيبوا لي شينوا باش يبنيوا هذه الحظائر الصناعية. هل اليوم تملك الجزائر مؤسسات قادرة أنها تبني هذه الحظائر الصناعية وفي زمنها المحدد؟ السيد عايد تفضل. الحظائر الصناعية على حسب الأستاذ سعيود يقول باللي لازم الحظائر الصناعية يكونوا متجهزين حتى بلي جينيتي دو الانفراستركتور تاع لي زوبيراتور. دونك يقول لازم لونغار الدوله هي اللي تبني لونغار، مي شاك اوبيراتور عنده الخصائص نتاعو، عنده الشركه نتاعو اللي راح. دونك الدوله ما تدخلش في لا استراتيجي تاع ان اوبيراتور قال مثلا حب يدير البرودوي الكترونيك. برودوي الكترونيك عنده الانفراستركتور نتاعو لازم تتطلب انها تتجاوب مع الخصائص ولا المستلزمات لا برودكسيون هذه. دونك اذا كان اكطويلمون الدوله حطت 50 منطقة صناعية جديدة مهيئة وفيها جميع الضروريات اللي لازمة، مي جو بونس كو لو فونسي اندستريال يكون فيه الضروريات اللي لازمة من كهرباء وغاز وماء وصرف صحي كافي. من بعد المستثمر هو اللي يجي يشوف الوحدة نتاعو كيفاش حاب ينجزها. درك الدولة ما تدخلش في التفكير تاع المستثمر كيفاش يحب يكون الوحده نتاعو. اذا تهيئوا له فقط لو تيغان اللي فيابيليزي عنده كل المستلزمات، لكن يبقى لو تيغان نو، يعني هو اللي يجي يدير لا بلاتفورم، هو اللي يبني كل على حساب الدراسه نتاعو، على حساب المتطلبات نتاعو هو. اذا واش يبقى على عاتق الشركه المكلفه بانجاز هذه الحظائر؟ هل يبقى لي باز في سي لي طرافو داميناجمون. ندخل المنطقه الصناعيه راح ندير لها الطريق، لي فوا، ندير لها التهيئه الخارجيه، ندير لها الاناره الخارجيه، ندير لها الصرف الصحي، ندير لها الغاز، ندير لها الماء. هذا الشيء اللي لازم. هذا سي ان اميناجمون دون زون اندستريال اوردينير. لكن حظيره، لما نتكلموا على حظيره سي دي ريستورون، سي فضاءات. هذه المتطلبات اللي كاينه استاذه. هل المتطلبات اللي كاينه احنا كمسيرين برمجنا في 2019 راح ننشئوا 2 سونتر دابوي كوم بروجي بيلوت في لا زون اندستريال دو روي برغايا في لا زون اندستريال دو سيدي بلعباس، وين القيمه نتاع البيدجي راه ديجا اونجاجي. دونك il y aura des centres d'appui فيه لي زاجونس دو بانك، فيه لي كراش، فيه لي زاجونس دو بوست، فيه الضروريات اللي لازمه. اكطويلمون عندنا اون اكسيون اللي راهي اون كور سي لي فاست فود تاع التغذيه داخل المناطق الصناعيه. دونك هنا كونكريتيزي افيك اون انتربريز اللي تابعه المجمع دي فاندوس اللي تدير السكن الجاهز، راح نديروا دي بوين دو فونت تاع لي فاست فود داخل المناطق الصناعيه. لي سونتر دابوي دونك اون فالي جينيراليزي من بعد الا كان روتور سور لانفستيسمون اللي راح يجي. دونك الا كان حنا راح نديروا اليوم لو سونتر دابوي الفوا طوندي 2020 باش نبداو 2021 باش نبداو نرجعوا في المدخول نتاعنا. مي اكطويلمون الشركه نتاعنا اللي راهي متخصصه في تسيير المناطق الصناعيه، نزيد نعاود ونكرر، راه الميزانيه نتاعها راهي نقدر نقول 100% من اشتراكات المتعاملين الاقتصاديين. هل كل المتعاملين يخلصوا الاشتراكات؟ نعم. الدولة نقدر نقول من الانشاء تاع المنطقه الصناعيه هيئت 3 مرات هي في اعاده التهيئه تاع نفس المنطقه. نعم. من بعد ما كانش لا بارتيسيباسيون تاع لي زوبيراتور ايكونوميك، كانش لامبليكاسيون، با لامبليكاسيون، لا بارتيسيباسيون ما كانش. دوك الدوله خسرت في لوبيراسيون الاولى 600 مليون دينار، لوبيراسيون الثانيه 600 مليون دينار، ولوبيراسيون 600 مليون دينار في لوبيراسيون الثانيه. من بعد لو ريتور ما كانش. من بعد ندخل نلقى التنسيق ما كانش، نلقى ان اوبيراتور ايكونوميك جاز عليه ان طابي جديد يحفر يبرونشي بلا ما يدير لوتوريزاسيون، تروح تهضر معاه يقول لك انا شكون انت؟ دونك الشيء هذا في 2019 سيداتي كاينه ان فيزيون، نظره جديده تاع المسير تاع المناطق الصناعيه كيفاش يمشي باش يكون تسيير متطور تاع المناطق الصناعيه هذه القادمه.
بارابور الشيء اللي راه متواجد درك كاسكون بو فير بور اميليوري لا سيتياسيون دي زون باش تعطي الشروط الضروريه اللازمه للمتعامل الاقتصادي باش يدير واش نقدروا نديروا الاكتيفيتي نتاعو باريحيه. وفي المناطق الصناعيه الموجوده واش نقدروا qu'est-ce qu'on peut faire pour améliorer les conditions de travail فيها سيد؟ اول حاجه اللي لازم نديروها انه يكون التنسيق المتواصل والدائم مع المتعاملين الاقتصاديين. بلا متعامل اقتصادي داخل المنطقه الصناعيه ما نقدروا نديروا والو. دونك اذا كان المتعامل الاقتصادي هو اللي راه مستثمر ثم، هو اللي راه عايش في المنطقه الصناعيه اكثر من اللي عايش في البيت نتاعو مع اولاده. دونك اذا كان ما يساهمش في التسيير تاع المنطقه باش يعاود يدير لا بارتيسيباسيون تاعو بور لونتروتيان المانتينونس تاع لا زون اندستريال، من عام ماكسيموم لا زون اندستريال راح يعني بعيدا مهما الدوله واش راح تمد كون بيجي الا ما كانش ما تكونش كاينه ان كونتينيتي. يعني بعيدا عن هذه المديريه العامه لتسيير المناطق الصناعيه، هل مثلا المستثمرين يعني لي زوبيراتور ايكونوميك ما يقدروش وحدهم يشكلوا يعني اون كوميسيون او هيئه هي اللي تتكفل بتسيير ممثلين عليهم، ممثلين على المتعاملين يعني الاقتصاديين بعيدا عنكم، يعني بعيد عنكم بيناتهم كاين مناطق صناعيه وين كاين ممثلين على المتعاملين الاقتصاديين اللي يجيونا احنا، كاين قنوات حوار مفتوحه معاهم، هذو يمثلوا المتعاملين الاقتصاديين. كاين مناطق صناعيه اللي راهم في وضعيات يعني تختلف، مي كاين مناطق صناعيه اللي راهم عندهم هل يسمح لهم بالتهيئه وحدهم؟ المنطقه الصناعيه تاع برج بوعريريج، تدخل المنطقه الصناعيه تاع برج بوعريريج فيها الضروريات اللازمه. تروحي للمنطقه الصناعيه تاع رويبه، تدخل المنطقه الصناعيه تاع رويبه، الحمد لله. مي كاين دي زون اندستريال اللي راهم يعانيو من ناحيه التهيئه. يعني اسكيل سون اوتوريزي مثلا انهم يديروا التهيئه وحدهم بعيدا عنكم، يعني سون فو كونسلتي يروحوا يعبدوا الطريق يديروا ضروريات؟ ما يقدرش يمشي وحده، بيسك لازم نمشيو خطوه بخطوه، خاطر ما لا بونك دي دوني راهي عندنا حنا غدوه ان شاء الله الا كان جاي باش يعاود لو ريزو داسينيسمون لو دوسي تكنيك راه عند المسير. نعم. ما يقدرش يدير ريزو داسينيسمون بلا لو ريزو انيسيال، غدوه ان شاء الله يوقع فيه خلل تقني. ما يخلصوش الاجابه البسيطه انه ما يخلصوش، ما يخلصوش لانه الدافع لا موتيفاسيون تاعو ما تساعدوش. يقول لك انا نقسم من المداخل تاعي والبينيفيس تاعي نروح نحط انا في سن الدوله والبلديه وما الى ذلك، يعني يخليها لانه وضعيه كل المناطق شفتي لا زون تاع بعلي، نعم كل المناطق لا زون تاع بعلي ما يقدر حتى واحد يدخلها، من اكبر لي زون في الجزائر يا اخي، كبيره ومعروفه وعندها ملتي اكتيفيتي اكسيتيرا، واحد ما يقدر يدخلها ولا واحد فيهم مطوع يحط 100 مليون باش يخدموا التهيئه تاعها، لانه تو سامبلومون هذه سي اون ريبونس لوجيك. حنا مادام كاين الدعم والاستفاده المباشره والغير مباشره ما نجريوش. وزيدي مشكله اخر تاع لي زون الى اخره، هذا فقط لتغييب لبعض وجهات النظر الراي العام، لانه الدوله عمرها لا عرفت شكون هما لي ميور انفستيسور تاعها، ما عرفتهمش، لانه بدافع وجود بعض لي جروب دو بريسيون لي جروب دانتيري الى اخره دائما يديروا لنا يسوفوكالي سور اوت شوز، وخلي لي زون هذو بور لي بوتي، ماهمش لي بوتي. وكان عندك اون كارتوغرافي لي غرون زونتربريز ما تستفادش، تدخل لا زون ونهيئوا لها المجال لفتح رؤوس الاموال باش تدخل تشارك. احسن طريقه هي البي بي بي، عنده مثلا يدخلوا اوفرتور دو كابيتال ويدخلوا يساهموا ويعاونوه، لانه تحسهم اكثر بالمسؤوليه، لا ريسبونسابيليزاسيون دي زوبيراتور احسن شيء. ثم لا ترونسبارونس، لا كومبيتونس بهذه الطريقه ما تندارش، واحد ما يقدرش يصفق وحده هو باش الوزاره لازم تعاونوا عن طريق الكليما فافورابل. نحسنوا لك، لا كاين دي جروب دانتيري يمشيوها في صالحهم، واحد يدي الاف الهكتارات في مكان معين، واحد ما يحوس عليه، وانت عندك زون اندستريال فيها جبر وهذيك تقسمها بين الناس ودير لها حكايه كبيره. لا، هي كافه التيريتوار ناسيونال معروف، لازم تعرفوا وتقسم المؤسسات لا سيغمونطاسيون ونافيكتيهم على حسب قدراتهم، على حسب الماليه والماديه. النقطه هل مثلا هذه الحظائر اللي ديجا اتريبيوي السيد، لي تيران سون ديجا اتريبيوي للمستثمرين؟ الحظائر الجديده؟ نعم الجديده. ما عنديش علم استاذه. نعم. وكنت حاب اضافه للسيد باختصار نكملوا معك. من ناحيه الاستاذ تير هضر على
البارتناريا بيبليك بريفي. PPP. نعم. هذا نظن الامور البيبان راه مفتوحين للشيء هذا. دونك الدوله عمرها ما حبست البارتناريا بيبليك بريفي. لا ما كان حتى دونك هو اولا كان جديد في الجزائر. وراه في قانون الماليه القانون العضوي. نعم. الماده 37 تفتح المجال لتمويل هذا النوع باش تخرج الدوله تنسحب ما نوليش تريزور نشوفوا المارشي. المشكله تاع يعني صعب الاداره تنسحب من الاقتصاد. نعم. السكرات عمر فيها من الفوق وهي مثقوبه من التحت. هو مادام الدعم كاين ما يجيش يفتح معاك يعني الريزيستانس هناك ريزيستانس. الاداره لا تنسحب من لازم تكون امور تكون باختصار تدخل في اطار قانوني. هذا ما كان دونك يدخل في اطار قانوني اللي قانون يجسد الشيء هذا ويكون كل واحد عارف الصلاحيات نتاعو وعارف الحدود نتاعو. الدعم نضيف الاستاذ باختصار الدعم لازم يكون خاصه المستثمر الاجنبي لانه لونسون اللي نجيبوه بها المحفزات لازم تكون كاينه. قبل قال لوندي لاش تكون لما كانش كاينه لوندي لما كانش كاين هيئه اللي تمد لي زافونتاج للمستثمر الاجنبي ولا المستثمر المحلي مش راح نحفزوا به يخدم. ماشي بور تو الموند لازم لا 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 لي بيان الكبار هو واش بحر وتزيد له لا هما اللي استفادوا 1000 مليار تاع الدعم ديبونس فيسكال شكون اللي يدير فيها بصح لازم البروبليم سيك ما كاش. يعني عنده الحق سي تير لازم شويه نقصوا من هذه التحفيزات الجبائيه ولا الاستثمارات لانه تكلف الخزينه العموميه كثير. سيد بوطلبي باختصار عندك اضافه كملنا 1 مينوت. C'est-à-dire il faut enlever carrément الدعم هذا carrément. Il faut passer à l'action parce que هدرنا وما كان والو. Il faut passer à l'action. Il faut passer à l'action. Il faut passer à l'action. Plutôt les pays qui sont passés à l'action. Ils ont réussi. Je peux citer l'Éthiopie, la Corée du Sud, etc. Tout le monde. Sauf l'Algérie مازال. Donc هذا تسمى اللي قاعد تحكي عليه هذا كامل. Je m'excuse avec tous mes respects. C'est du bricolage. On n'a pas cessé de bricoler pendant des décennies. Donc maintenant, il faut passer à l'action. Il faut vraiment suivre un modèle économique chinois, carrément. Parce que la Chine, c'est une puissance assez importante. هي اللي قاعدة دعم في لي بيي بلوتو توري لهم تعطيهم لو ترانسفير تكنولوجي ولي بيي اللي مشاو السيرة تاع لاشين نجحوا كاملين. كملوا معك سيد كاملين. دونك حنا نحبوا ننجحوا ثاني. تفضل باختصار انا نقول كخلاصه انه باش يكون تسيير نوعي للمناطق الصناعيه الجديده والقادمه لازم يكون تضافر الجهود تاع الجميع. ولازم يكون التنسيق المتواصل اللي عنده خبره اللي تكون للصالح العام صالح البلاد نقدموا الخبره هذه ونعطيوها الاهميه اللازمه باش نجسدوا الشيء اللي رانا نشوفوا فيه انه راك قلت استاذ سعيود انه البلاد راهي متاخره. احنا ان شاء الله عندنا امل انه البلاد ان شاء الله تولي من الصفوف الاولى برجالها وبنسائها. شكرا بقاليش. نعم شكرا السيد سعيد ما بقاليش الوقت نعم. Donc et on respire chaque jour. Donc l'économie il faut travailler chaque jour et améliorer son travail. نعم شكرا سيد سعيد. شكرا سيد عايد على كل هذه الايضاحات. سيد امين بوطالبي سيد تير. وصلنا الى ختام هذا العدد من برنامج الحوار الاقتصادي. يمكنكم اعاده مشاهده البرنامج على صفحات التلفزيون الجزائري الظاهره اسفل الشاشة. نلتقي في عدد مقبل بحول الله. دمتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.